السلام عليكم، معكم مسعد حمري من قناة عالم الطيور. راح نصور لكم اليوم السوق مرة ثانية من سوق مدينة سكيكدا، سوق العصافير مدينة سكيكدا. وهذيك السوق نبداو نصورو. هاو السوق، كالعادة هاو الواد السوق، هاو يركب جنب الواد. هاو السوق كما راكم تشوفوا. السلام عليكم. فتح الله. تلقاو في اليوتيوب، تفرجوا برك. انا اليوم ان شاء الله. هذا يديروا لي جان هذا جان تاع لاكاج هذا. هم باقيين. السلام عليكم. صبرني معاك. هيا ايه خاصني تركز معاك. راني كان يغني هذا هنا. السلام عليكم. صحة يا صور الغاليين. يصير جايب روح الله. قد هدوا لي دولار يا عمي. يجينا مالو ثمن هدوء. دولي ساكيني. هاي ربيع. السلام عليكم. قد داروا لي جان هادو؟ السجن خويا كاع السجن. عندك امان وسي سبونزي. سوق سكيكدا. ايوا مرحبا، لا بغى الكريدين كرديو. هاي شكاين مليح. معنا احنا نكرديو. الله يبارك، مرحبا بك. عايشك، مرحبا بك. شوف كيف ما يقول لك حاجه. هي هو صورته المره اللي عديت. ربي يعينكم. السلام عليكم. وليد قدرك عالي، قدرك عالي وليد. هذا هو الرئيس تاع السوق.
هاي صح هاي كواليد. في عينك يا قد ليميلي هادو ليميلي هادو قداه قد لي ايه ليميلي هادو قداه اسمي ليميلي ما ها موزمبيق تاع كاش خرجوا شبكه باقيين الله يبارك مليح يعطيك الصحة داري مليحة واش يا مسعود واش المسيا؟ واش جبتي لنا في كناريهم على بعض على بعضها الله يبارك مسعود وطري راهم فيلميكم نحط لكم في اليوتيوب اش فوات ناو فيلمي في السوق ها نجيب لكم ندير لكم فيديو في اليابان سالم واش قرب المسيا؟ هو باش يبان بالفرق مليح باش كيسمش دقيقة بزاف جواد مليح ها صافا جواد الحمد لله فيلمي هذا قاعد يغني هذا يستاهل بحال الله عليك عايشك مليحة نديرهم فيلميو شويه بركه هنا سمحونا بركه نديرهم فيكم ايوا اوكي كاع حتى مشكل ثاني تري الله ما ملكيش ولا بالي انا نردوش ما عندك يمكن نروح باهي كاين لما كان عندي ساعه تعرف عايشك بكري تفهم سمحوا لي السلام عليكم. يا الله. عاد ربي يعينكم ما فيش بالسوق ان شاء الله. سلميوه يستاهل يستاهل الله يبارك هيك كاوي يرحب
او ندير لكم انا ببليسيتي تخلصوني، فهمت؟ ونحطكم في اليوتيوب وتخلصوني انت، انا ندير لكم ببليسيتي. هادو لي جان ما عنده استاذ الرعاف ياكل برك الفرش. والرصة هذه ها هذا كوسكي هذا معروف. كوسكي ايش كلمة؟ هذا ولي يهدر. الله يبارك فيك. سمعت واحد المبرش تهدر معايا يهدر. هيك هاو الكوسكي هاو هيك يشطح السما. جابوني يبدا يقلب التصفار برك. يبدا تصفر بعد يبدا يغلي. يبدا يحط صفر. هذا لازم تعود. الله يبارك جاباري وكلش. قد جابه هذا دير كاش ما يهدرش ولا والو. زين يخرج برا ما يخرج. لقب ده هادو اللي بيروكي هادو بيريش هاو بيروكي بيروكي هذه بيريش كمل رونزين هاو ديك بيروكي لا دي بيروكي قد يقول جبوني هذه تبدا من ذاك بدات تعلم الهضره عام ولا يبدا يدريسي وهم داروا هذا هذه هي كاسه تشاوه. هذه المخيره كاسه تاع المخيره. هذا واش برا انا ما مهمش كاجا هذا اللي يدير بيروكي ويعيشوا في كاجا غلط. وزي ما يديروا يطلقوا البوته. تبدا تدريسي بالعقل، تنهي له جنحيه تبدا بالعقل تدريسي عاد ما يخرج. خمستك الدنيا كي جا وهتي روحك والله ما عرفتك. يا مليحه هذا صافاش ليا والله بيان. ها نبدلها. هو خرجوا برا نفيلميو هذا. هذا صايدني يوسف. هكا يوسف هو بيجي يجيب نشري انا في النفحه قبل ما نروح ونولي نبطل في اليوتيوب عالم الطيور. الله يبارك. هذا صايد تشوفيه هذه قلت الله يبارك. قلتي هو هذا اسمه قد ما باحوا لك. قد ما باحوا لك رخيص هذا. يعني واش بيك قد ما باحوا لك لاني ريزونش بيك انت. هذا كانوا عندي. هذا كانوا عندي. بس عم نشتي تاعهم في الدار. تاعكم في الدار. والله. كلب شيء هما. بعدين نكوبلي. كانوا بسيك هذا. ما جيتش هذو كبار هذو كامل. تاعكم ما تعيش. يا من هذو ديشان وانا ما تقولي خاطي شيء. وهذو قداه شي تعلم ابو زين هذاك. لازم هذاك ميليتار. هشام
راك في اليوتيوب. يا هيثم عايشك عايشك شكرا. هذه هذو فواد زعما شتيها ما السلام عليكم. عايشك. احكي لنا شويه على لي كناري هذو. ايوه ايوه هادو اللي كاينين فيه الفريزي الفريزي. كاين فيه هذا الفريزي هاوليك الاصفر والاصفر هذا الاصفر وعندك في الابيض وعندك في الريسيسيف فما ريسيسيف عندك الفاو وعندك الجلوستير. الجلوستير هذو اللي يجيكم غيم هادو الجلوستير كورونا و كونسور هادو. هذا هو خويا. هادو سيدي لي راس. هادو سيدي راس هادو سي الاورجينال هادو وهادو سي موزايك فما دو فمال موزايك فمال واجدين وفمال واجدين. فهمت؟ مليح. هادو في زوج دو فمال. دو فمال هادو واجدين. ايوا اوكي. السوبه تاع هادو برك. لي فريزي يعملوا 1300 فاو يعمل 1200 كوبل هالي كوب والجلوستير يعمل ب 1200 ولا هنا لورتينا من 150 ديجان وكاين واحد لهنا دومي موزايك 250 وكان لورونج 250 ادي لا فمال 500 هنا. ايوا اوكي شكرا يعطيكم الصحه. بعثها لنا في الفيسبوك في اليوتيوب عالم الطيور. عالم الطيور. عالم الطيور. دير باي باي. شوف روحك في اليوتيوب. باي. راس هذو ملاح بزاف. وهاو فواد هاو اللي كنت نفضل الفيلم بفواد. ها يا سيدي.